Bien, l'enregistrement, il a commencé. Donc, bonsoir à tous de nouveau. Aujourd'hui, une formation sur la plateforme CoSpaces EDU. Donc, on va essayer de découvrir ensemble comment manipuler les différentes options de CoSpaces. Donc, s'il vous plaît, خليوا les micros نتاعكم مسكرين. إذا كان فما une remarque ولا une question، ماذا بيا في ال chat. Sinon, vous pouvez toujours lever la main pour demander la parole. وقت اللي نكمل une partie, de toute façon, نتفقد إذا كان فما des questions, bien sûr. À tout moment, je peux répondre aux questions. Juste كي نبدا نفسر، كالعادة نكمل l'explication ومن بعد les questions يجيو من بعد. Voilà. Mais je vais partager l'écran. Voilà. Donc, l'écran, il est partagé? Oui. Très bien. Oui. Très bien. Oui. باهي، هذايا l'espace CoSpaces، le compte personnel في CoSpaces. بالطبيعة عطيتكم أنا code d'une classe. En fait, أنا j'ai créé plusieurs classes. لهنا كل sujet من les sujets اللي كنت عملت عليهم partage في ال groupe صنعت له classe. Oui، تفضل. Oui، شكون تكلم تو؟ باهي، نسكروا les micros s'il vous plaît، نسكروا les micros باش ما نشوشوش على ال réunion، باش تسمعوا. سكروا les micros الناس الكل. باهي، je vais commencer par faire un exemple. Donc, نشوفوا un exemple de CoSpace. Déjà, وريتكم en classe كيفاش نستعملوا ال Merge Cube. Donc, pour créer un CoSpace, قداش من possibilité عندي؟ عندي 3. نجم نصنع un environnement en 3D ولا une image à 360 degrés ولا un espace utilisant le Merge Cube. Donc, كل واحد فيهم بالطبيعة عنده ses spécificités، mais كلهم on peut les consulter en AR ou VR إذا كان بالطبيعة عندنا ال matériel nécessaire. هذا نفهموه بشوية بشوية. Donc هذا environnement 3D des exemples. هذه image en 360 degrés وهذم des exemples de merge cube. باش نوريكم exemple مثلا نتاع ال sun هذايا، juste باش تفهموا comment ça fonctionne par rapport à merge cube. تنقول قايل شنو هي ال soleil هذايا. نجم انا système solaire الكل نحطه في ال scène نتاعي. هذيا l'image نتاع ال soleil هي au fait image ركبتها على ال merge cube بيدو. يعني لهنا au départ نجم نبدا ب merge cube فارغ ونركب عليه اي شكل ولا اي image ونولي je manipule. لو كان نعمل نستعمل ال AR بالتليفون باش نشوف le soleil qui est en train de tourner. Bien sûr، ال rotation نتاعو مش تخدم بالكود هذيك، تشوفوها وقت اخر. Donc هذا c'est un premier exemple. Sinon نشوفوا exemple d'image en 360 degrés، مثلا هذه. Donc هما ce sont des modèles موجودين déjà في ال CoSpaces. Déjà كي تدخل على ال CoSpaces نجم تشوفهم. هذايا تتسمى image en 360 degrés، sujet نتاعها all about me. Donc هنا باش تقدم انت روحك. شوفوا لهنا هذا ايش معناتها 360 degrés، يعني تصويره تدور 360 درجه. كيما كنت فسرت لكم، عندكم لهنا des personnages. Donc à chaque fois عندك un personnage، عندك un texte محطوط مع les personnages، عندك une certaine animation. يعني لهنا ال personnage هذايا مثلا كيف تكليكي عليه يعطيك un comportement معين. ال pingouin زاد كيف كيف عنده un comportement معين، ولا le cheval اللي هما ينجموا يكونوا نغيروهم ونبدلوهم كيما نحبوا. هنا your face، يعني هنا نجم تحط تصويرتك. نجم هنا تحط les données نتاعك. هذا exemple تنجم تستعملو وتحط فيه les données نتاعك. يعني هذه image en 360 degrés. Mais نرجعو. نشوفوا exemple مثلا تاع CoSpace حاضر. هذا مثلا voilà، هذايا parking. Voilà، لازمني نعمل play باش pour que ça fonctionne. Donc عندي لهنا عندي parking نتاع كراهب فيه الكرهبه هذيا على اساس اني باش نحطها في بلاصة معينة. Donc عندي la touche E A E S باش نوخر A باش نمشي على اليمين، ولا D باش نرجع على اليسار، وعندي W باش نقدم. Donc لهنا juste ال principe هذايا نتاع ال mouvement de la voiture. Bien sûr les composants تشوفوا فيهم هذوما كلهم، انا علاش لهنا خاطرني مانيش en mode play. Donc لو كان نجي نعمل l'exécution بالطبيعة هذوما les composants كلهم راكبين بالواحد بالواحد. بالطبيعة اذا كان عندي حاجة نحبها ما تتحركش، مثلا هذه je peux la verrouiller، نجم نبلوكيها باش ما تتحركش من بلاصتها. Donc les objets اللي ترى فيهم الكلهم ce sont des objets modifiables الكلهم، حتى كال dessin اللي ترى فيه c'est un objet هو en fait كله مركب هذايا، sauf que l'environnement اللي من برا هذايا l'espace scénique اللي l'espace ال vert الكبير، فما des scènes déjà حاضرين نجمو ناخذوهم. وحنا شكون اخر مش يشوف في l'écran؟ الاخرين تشوفوا في l'écran؟ Oui madame. هذاك c'est un problème de connexion عند البعض راهو. Donc فما ساعات ال connexion internet تخلي ال partage ما يتعداش عندك، اما هو راهو صحابك يشوفوا فيه. Voilà، باهي باش نبداو exemple فارغ. Donc créer un CoSpace. باش ناخذ environnement en 3D empty scene، باش ناخذو فارغ ومن بعد باش نتعلمو كيفاش نستعملو des espaces spéciaux. باهي هذه ال espace الفارغ شو نجم نحط فيه؟ نجم نختار له un environnement. Donc شوفوا les environnements اللي توريهم لي تعطيهم لي CoSpace. Donc نجم يكون هذايا ال empty الفارغ، هذايا صحراء على اساس désert، هذا عبارة océan، هذايا un espace vert. شوفوا لهنا مثلا معناها une pièce، عبارة une pièce، bien sûr on peut la modifier à tout moment. هنا voilà شوف مدينة كاملة في الليل. Donc هي ديكور حاضر هذا، تنجم تستعمله وتزيد عليه bien sûr les idées اللي تحب تحطهم. عندك هذه في وسط المدينة، كنت وريتكم exemple مرة الأخرى مخدوم عليه ال centre de vaccination Covid. Donc استعملت هذه باش صنعت un scénario على centre de vaccination Covid. هذايا environnement اخر. باهي pour l'instant انا je vais garder l'espace هذايا l'espace vert. D'accord. وبالطبيعه تلاحظوا انتم في l'espace vert اش عندكم هاك ال grille هذيك، ال grille المخططة هذيك ريتوها la grille. او هنا باش نزيد نعطيكم la grille باش تظهر مليح الكروات. هذاك l'espace اللي en principe باش نحط فيه les objets اللي انا باش نستعملها. الفكرة اللي باش نعملها باش نعمل كيما zoo. D'accord، باش نحاول نعمل un environnement زعما كيما l'exposition تاع des animaux والا zoo. D'accord. باهي باش نبدا نجيب les animaux من ال library. Donc عندي لهنا une librairie، مثلا عندي une liste d'animaux. Donc نجبد هكا، شفتوني كي جبدت l'éléphant. Donc l'éléphant هذايا انا مازلت شاده souris. كيفاش نجم نتحكم فيه؟ عندي quatre possibilités. Donc هذه glisser pour soulever، هذه glisser pour redimensionner، هذه mode de translation، وهذايا mode de rotation. اش معناتها؟ باش نفسروهم بالوحدة بالوحده. هذا مثلا pour soulever، كي نكليك عليه شو باش يعطيني؟ يعني باش نهز l'éléphant الفوق والا باش نحطو لوطا. D'ailleurs انا كي نزيد، voilà، كي ندور هكا الواحد نفهم ال soulever ولا هذه l'option هذه شنو تعطيني بالضبط. شفتها كيش تتقام على القاعة كيفاش تتحط. هذه هي الاولى. En mode rotation، اش معناتها mode rotation؟ نجم انا ندورو هكا من ال base بكله، نجم نبدل كان الوسط، نجم ال rotation تكون هكا يعني verticale والا تكون هكا على حسب ال personnage اللي عندي. Donc عندي les sens الكل X و Y و Z، نجم نعمل فيهم ال rotation اللي نحب عليها. باهي، شنو هي l'option الاخرى؟ اللي redimensionner. Donc هنا l'éléphant تاعي je vais le redimensionner، معناها نبدل ال dimension. انا شاده ما سيبتش، كيف نهبط لوطا عبارة صغرت، كي نعمل هكا معناها كبرت. Donc هنا je vais lui donner la dimension اللي نحب عليها. شنو هو الاخر؟ عندي هذيا نتاع ال translation. اش معناتها translation؟ يعني ال position نتاعو باش يقدم ولا يوخر، باش يمشي يمين ولا يسار. Donc translation هذه تتسمى ال mouvement هذا، تقراوها في الماتش معناتها translation. وهذايا باش يطلع الفوق والا يهبط. Donc هذوما les mouvements اللي possibles على ال personnage هذا. باهي، donc شفتوه فما espace G. باهي، شو نجمو نعملو له l'éléphant هذا؟ نجمو مثلا نحطوه على support معين. مثلا باش ناخذ un cube، هذا ال cube هذايا باش نزيدو في ال longueur نتاعو، نزيدو في ال largeur نتاعو. باش نخبي ال library، شوفوني فاش قاعدة نعمل. قاعدة نكبر في ال cube نتاعي، نبدلو في الشكل نتاعو باش نعطيه نردو un espace يتنجم يتحط فيه l'éléphant كانه مش نعرضوه، يعني قلت عليه باش نعملو معرض نتاع حيوانات. نقولو ال cube هذايا نجم نبدلو les propriétés نتاعو. Donc انا اش بدلت؟ ال largeur وال longueur وهذه ال hauteur. Donc نجم حتى الارتفاع نبدلوه. Donc هذوما الحجم نتاعو. شو نجم نغير فيه؟ نجم نغير فيه بال bouton اليمين توا، نجم نغير فيه la matière، يعني نجم نعطيه couleur ولا نعطيه une texture، يعني نردو يقوش عليه معناها طاولة ولا support en bois. D'accord، باش نجيب عليه l'éléphant هذايا نحب نحطو فوقه. شفتوا انا كي حركته هكا en translation بالطبيعة جا في وسطه. عبارة عندي l'option هذيا باش نجم نحطو على niveau élevé. باهي، هنا بالطبيعة ماذا بيا ال position تاع l'éléphant تكون مريقله. اش معناتها؟ معناها تجي قد قد هي وال support هذايا وما تتحركش. اش نعمل؟ نجم كليكي على ال bouton اليمين نقول له attacher. شوفوا شنو يطلع لي كي نقول له attacher. هنا يطلع لي des boutons en bleu، يعني ال personnage هذايا نجم نركبه نلصقه على ال top لنا والا على ال front والا على ال right. بالطبيعة نحبه على ال top. Donc كليكي على ال bleu يا اخي، voilà l'éléphant ولا موجود فوقه قد قد، يعني ماهوش ما فماش نظام ما بيناتهم. واكثر من هكا اذا كان نحب مثلا معناتها ال corps هذا يكون مع بعضه، donc نجم نخليهم، donc هما ولاو attachés. معناتها كي نحرك، كيف نحرك يتحرك مع بعضه. هذا اش معناها attaché؟ يعني كي نحرك ال socle يتحرك معاه ال personnage اللي الفوق. باهي، donc احنا شنو شفنا توا؟ شفنا الحجم وال mouvement كيفاش يتبدل وكيفاش يتحط على niveau على surface معينه، كيفاش on attache deux corps لبعضهم، وكيفاش نبدلوا la couleur ولا ال matière نتاع حاجة. حاجة اخرى هنا بالنسبة ل l'éléphant زاد كيف كيف، هو نجم نبدلوا له la couleur نتاعو. نجم l'éléphant نتاعي نحبو بال marron ماهوش blanc، ونجم لهنا نعطيه une animation، يعني نردو لهنا عنده تصرف معين مثلا angry. نشوفوا un gris شنو يعطي كي نعمل exécuter. شفتوه كيفاش يعمل l'éléphant متغش، d'accord. هذايا un gris. بالطبيعة احنا علاش شفناها بالمقلوبة؟ خاطر عندي الكاميرا كانت محطوطة من direction من جنب، يعني كان لهنا الكاميرا زادة هذه نزيدو نحكيو عليها بعد، نحبها تتحط في position معينة باش أول ما نعمل exécution يجيني مقابل ال personnage. Donc حطيتها مقابلته هكا جا مقابلته، هو متغشش. باش نبدلو l'animation نتاعو باش نردو مثلا happy العكس، d'accord. نمشي نعمل exécuter، hop، voilà، d'accord. باهي، نحب نصنع واحد socle كيما هكا الحيوان واحد اخر. اذا ندرا باش نعاود نفس les étapes؟ Non، نجم tout simplement نعمل dupliquer وهكا ولو عندي زوز من نفس النوع، يعني بال les animations، باللون، بكل شيء. باهي، l'animal هذايا وال socle هذايا ils sont attachés. اول حاجة باش نعملها بالطبيعة باش نحيلو ال groupement، مش نحي l'animal هذا، مش نفسخو خاطر هذايا باش نغيرو ب animal واحد اخر. نمشي لل library وناخذ animal واحد اخر، مثلا le loup، والا شوفوا اش فما، le lion مثلا. Voilà، هذا ال lion. كيف كيف ال lion نجم نبدلو les couleurs نتاعو كان نحب، نجم نعطيه animation مختلفة. Donc مثلا شفتوه لهنا عطيتو run، donc في l'exécution اش باش يعطيني؟ باش يعطيني اسد يجري. Donc l'effet هذايا نجم نستحقلو في animation معينة. Bon، هنا run c'est pas très intéressant، نجم نحطو sleep هكا تشوفو فيه كيش تبدل، d'accord. نجم نحطو lay down، sit هكا tout simplement. باهي، نجم نحطو sit لهنا، بالطبيعة مش نحطو فوق ال socle كالعادة. باش نعاود bouton اليمين نقولو attacher، يطلع لي les points bleus، hop، ça y est شد لي البلاصة، d'accord. بالطبيعة ال socle نتاعي إذا كان نحب نزيد نزينو شوية، عندي لهنا les objets، décoration، symbole، nature، باش تبدا حاجة هكا معناتها réel وكل شيء. نجم نزيدو مثلا des pierres والا des حوايج en verdure يعني. هذه مثلا voilà. نعمل détacher، je vais attacher توا ال lion فوق ال pierre، باش يتحط فوق ال pierre. شفتها تقعد توا ال pierre هذيا باش نعملها attacher، باش نحطها لهنا باش تجي فوق. Voilà، bien sûr ال pierre هذه بالذات نجم نكبرها، تو هما attachés خاطر يكبروا مع بعضهم. Donc je vais faire détacher، détacher، نجي لل pierre هذه détacher هذه ونكبرها شوية باش تولي تنجم تهز le lion. نعاود نقول له attacher، نحطو فوق الحجرة. Voilà، جات في ال position الصحيحة. مع هذا الكل بالطبيعة نجم نوسع بالي، نزيد des arbres، نزيد حاجات باش l'environnement نتاعي يكون ازين. باهي، donc هذا exemple نتاع animal. باهي، شنو نجم نزيد نعمل له هذايا؟ نجم نعمل له une clôture والا une bordure. بالطبيعة نجم نزيد حيوانات اخرين، انا مش باش نقعد نعاود في نفس الفكرة. Donc هذه c'est une petite idée. في ال library نجم نحط في logement، ville، landmark، لا landmark لا، construire، voilà، des murs، حاشي بحيوط انا تو. Voilà, شفتوا لهنا هذه لا هذه مش حيط supprimer. Donc عندي لهنا اشكال برشا تشوفوهم نجموا هذوما الاشكال يعاونوني في اني نبني مثلا باش ناخذ voilà نقرب شويه شوفوا هذه يعني مش عامله كي ال clôture على l'espace اللي انا نخدم فيها. Voilà نحب نشوف روحي فين حطيت بالضبط. بالطبيعه الكاميرا هي اللي تعاوني باش نشوفها. انا باش نعمل بال ruler توا باش نبعد باش نرى. Donc هذيا توا longueur et largeur لا حاجتي باش نبدلو ال position. لنا ال position هاي ال position نحب نوخرو على الاخر. Voilà وال dimension نحبها هو هذيا نحب نزيدو في ال largeur نتاعو شوي باش يبدا على حد ال grille نتاعي يعني. D'accord نفس العمليه باش نعمل dupliquer اما هذايا باش نعمل une rotation. Donc باش ندورو. Donc هذايا باش نحب نحطو الحيط اللي من هنا. بيع الناس اللي ان شاء الله عندهم مستقبل في l'architecture les programmes هذوما باش يشيخوا عليهم برشا. C'est très amusant. باهي يقعد ال déplacement هذايا latéral hop تجي في الحرف نتاع في ال limite نتاع الوحده. نزيدها شويه هيك حدها. Donc شفتوها نفس العمليه نجم نواصل باش تعطيني ال clôture هذه باش نعملها dupliquer باش نهز من ال côté الاخر. D'accord بالطبيعه dimension هذه longueur non مش هذه حاجتي largeur هذه largeur باش نقص فيها شويه. Voilà باهي باش نجي لهنا باش نزيدها un texte. نحب لهنا نعمل un panneau كبير. Panneau هذايا بالطبيعه نجم نعطيه couleur ولا نجم نعطيه حاجه. عندي ال matière نجم نحط له une matière bien déterminée. Voilà تنجم تكون texture وتنجم تكون couleur كيما شفنا بكري le socle. مثلا باش ناخذ هذه كيف كيف باش نزيد نكتب لهنا texte نكتب zoo international ولا zoo tunisien. Zoo tunisien هذا هي ال texte نتاعي. بالطبيعة ال texte كيف كيف نجم نكون نعمل له يكون attaché ولا مش attaché. Donc شفتوها هي لاصقة في l'affiche قد قد هو خاطرو attaché. نجم نعمل له détaché ويولي ال texte يمشي وحده معناها وين يحب. Donc هنا annuler باش نرجعها attaché ونخرجها شوي. Voilà هذايا c'est un premier petit exemple. بالطبيعه لهنا الكاميرا حسب انت شنو تحب، تحبها من الفوق، تحبها كيفاش معناها تحبها تصور لك. باش نصورها من الفوق، هي تصور من الفوق نحبها. Voilà نمشي نعمل exécuter. Voilà donc لهنا تعطيك un effet différent. بالطبيعه الكاميرا عندها plusieurs modes، عندها mode marcher، mode position fixée، mode voler، mode orbiter. هذوما نكتشفوهم بشويه بشويه. D'accord ما حناش باش ندخلوا في التفاصيل برشا باش ما نكثروش على رواحنا. اما voilà شفت لهنا الكاميرا كيفاش هنا ما نجمش نتحرك معناها ما نجمش نمشي Voilà ما نجمش نمشي بها كيما بكري. Donc كل mode يعطيك حاجه مختلفه. Voler. Exécuter, voilà. Voler تولي تصير يعني. هاكا توا قاعدة نستعمل في les touches du clavier S باش نوخر كيما اللي تستعملوهم في les jeux يعني, d'accord. W باش نقرب, A باش نبعد, D باش نمشي على اليمين. وعندي لهنا je vole, يعني je suis الفوق, قاعدة نمشي الفوق هكا, voilà. باهي, هذايا un premier petit exemple. باهي, احنا bien sûr الخدمة مش تكون على حسب le sujet, على قد ما يكون فما des sujets intéressants على قد ما يكون خير. Juste نحب نزيد نوريكم un petit exemple اللي نجم نصنع حاجة مثلا ماهيش موجودة يعني شنو؟ نركب انا objet فوق objet اخر. مثلا ناخذ السيلندر هذايا باش نصنع منه عرصة، باش هو عرصة معناها مثلا, d'accord. بالطبيعة ال largeur نتاعو باش نقصها ياسر large، ما حشتيش بال largeur هذي. استنى تهلكت la forme نتاعو ال cylindre, voilà. Donc ال hauteur شوية la largeur et hop. Ça, c'est pas un cylindre هو؟ وين هو ال cylindre؟ Longueur, ah voilà, كان entassé يعني كان ملفوف على روحه. شفتها هاكا سيلندر كي العرسة بالضبط. العرسة هذيك مش نحط فوقها مثلا support هكا نزين بيه، معناتها مش نردها كي يقش عليها قصر ولا château، حاجة هكا معناها individuel. نجم هذيا juste نهزها فوق شوية، نزيد نصغر في ال taille، كبيرة ياسر، نهزها شوية ونجي نحولها لن voilà هكا، نزيد عليها شوية نقربها هكا شوية, d'accord. نجم هذيا نقول له كالعادة attacher, il va l'attacher لل لحظة بركة, attacher, ايوا حاشي لل top justement. Et bien sûr هذيا نجم هذيا rayon supérieur، نجم نبدلها la forme نتاعها كيما نحبها, voilà. مثلا نقولش عليها tour de contrôle ولا حاجة كيف هكا. وبالطبيعة نجم نبدل لها la matière نتاعها باش نعطيها un effet نتاع tour de contrôle. والعرصة نتاعي كيف كيف نجم نبدل لها une matière ولا une couleur على حسب الديكور اللي ولا الفكرة اللي نحب نعملها. Donc شفت هنا صنعت شكل هو في الاصل ما كانش موجود، mais مركب الشكل هذا. بالطبيعة الشكل هذا والشكل هذا مش نكليكي عليهم مع بعضهم باش نقول له grouper. علاش باش نقول له grouper؟ باش نولي نتحكم فيه، نقولش عليه objet واحد. يعني ريتو الاشكال اللي تشوفوا فيها توا كلها، باش نصغر باش نكبر، نجم نعمل منه قداش من واحد. نجم نعمل واحد لنا، واحد هنا، voilà، يولي عندي لنا ولنا تابع ال décor. Donc شفتوا من الاشكال اللي عندي لهنا نجم نصنع بيهم الفكرة اللي نحب عليها بال combinaison اللي نحب عليها، donc بال couleur وبال disposition اللي تناسبني وتناسب الفكرة اللي عندي. باهي، donc احنا توا شفنا، نحب ان je fais le tour les objets الموجودين باش تفهموها. باش نشوف personnage مثلا، je vais prendre celui-là. Voilà, بالطبيعة ما نجمش يكون أكبر من les animaux. ال personnage هذايا عنده بالنسبة لل taille نتاعو وال rotation نتاعو والكل كيما أي objet آخر، يعني les objets هذوما، les options هذوما ça fonctionne de la même façon. الحاجة الأخرى اللي عنده l'animation. بالطبيعة عنده animation، يا إما باش تعطيه une réaction مثلا متغشش ولا agressif، défensif، على حسب نجم تجربهم انت بالطبيعة. اكسيون مثلا مش تعمل يجري، هو يجري. Animation action تنجم sit and type، قاعد قوش عليه يكتب على حاجة هكا، يتابي معناتها على PC. Posture نجم نحطو hold baby sit، نقولش عليه شاد bébé. بالطبيعة l'action اللي نحطها نعاود نحاها هذيك نحبها. Danse fun, donc il danse لهنا. Voilà, شوفوها عندي une danse لهنا. باهي، posture شنو تنجم تكون اخر؟ Réaction, posture, disagree, in love, sit, think. يفكر مثلا، نجم هو يفكر كيما هكاك، نزيدو parole كيما في Scratch بالضبط، يا اما باش نقولوا dire والا penser. مثلا est-ce qu'il y aura، مثلا il y aura des visiteurs aujourd'hui مثلا، n'importe quoi, juste à titre d'exemple. هو il va penser، توا قاعد يفكر. Donc voilà, automatiquement مش يطلع لي ال message غاديكا bien sûr في الواحد. اذا كان بالطبيعه نحبوا يطلع لي un temps donné، في وقت معين، هنا عندي الكود نشوفوها بعد شويه، les blocs باش نتحكموا في les personnages avec les codes، يعني كي يبدا عندي اكثر من اكسيون واكثر من حاجه نحب نخدم عليها. ما نجموش نشوفوا كل شيء كما قلت لكم المره الاولى، ال partie coding ماذا بيا نقدموا فيها مره اخرى. خلينا on se familiarise على l'environnement اللي احنا فيه. شو نجم نزيد اخر؟ عندي لهنا هذوما زادا، ce sont des objets spéciaux، donc هذوما نتاع décoration, nourriture، donc عندك برشا حاجات نجم تزيدهم. Oui، تفضلي. يا اخي مدام، باش نسألك سؤال، شنو نقول لك؟ مدام يا اخي كيفاش نجموا مثال نكبروا ونصغروا مثال باش نبعدوا على l'animation، فهمت؟ يا شنو نزلت؟ شنو نزلت مدامة؟ أكثر مش هذا الصوت مدام. أي مش قاعدين نسمعوا فيك مدام راه. توا تسمعوا فيا؟ أي مدام. أي نسمع فيك مدام. توا تسكر الصوت ولا من بكري؟ من بكري مدام، ما سمعوا حتى. لا، ايش بكم ما تكلمتوش عاد؟ كيفاش؟ ما هو تقولوا على الاقل. من اللي بديت تفسر لي مدام، من اللي بديت انت تفسر لي تو، مش من بكريكا، من اللي بديت انت تفسر لي تو. باهي. بالنسبه للي قلت لي انت كيفاش نقدم هكا، نقدم نوخر هكا. كيفاش يعني. هذيك بال souris roller roller roller، كل ما عندك bouton يمين ويسار. Oui madame. وعندك في الوسط كل الدوره هذيك كي ندوروها. Oui. Donc هذيك هي. Merci. Je vous en prie. باهي، c'est une bonne question، هي خاطر تسهل bien sûr. باش نشوفوا اخر. Donc هذوما les libraries تكتشفوهم بشويه بشويه. نجم لهنا اذا كان نحب على حاجه معينه وانا مازلت ما نعرفش l'environnement، نكتب recherche على حاجه معينه، مثلا نلوج على cuillère مثلا، cuillère، فهمت؟ هو ما لحظه بركه، مثلا سيلاندر كيما بكري، cylindre، voilà، ريتها سيلاندر كيش طلعت. مثلا bicyclette، bicycle، bébé، اسمه baby، bon ça dépend هو باش مسميه هذاك. ال flower مثلا، flowers، voilà. Donc هنا butterfly، هكا طلعت لك butterfly، d'accord. Donc هنا باش تلقى les personnages اللي في ال bibliothèque بطريقه اسرع. باهي، شنو نجم نزيدو؟ نجم نزيدو نعملو importation من الانترنت، نجم نزيدو des images en 3D من الانترنت. مثلا شنو نزيدو؟ هذه. هذا ماهوش personnage موجود في CoSpaces، هذا جاي personnage من الانترنت. نجم je peux le manipuler بنفس الطريقة pratiquement، نحطه في position معينة ونتصرف معاه كيما نتصرف مع les personnages الاخرين الكل، d'accord؟ هذايا en 3D. نجم يكون عندي image عادية، مثلا باش نحط لهنا تصويرة zoo لو في الانترنت en GIF. هذه كيما ال publicité باش نستعملها، voilà، باش نحطها كإعلان ولا ك affiche voilà. إذا كان ما حشيش بالكلمة باش تظهر ساهل برشا، نخبيه، voilà، حاشي بهذيا، نزيد نعمل لها rotation صغيرة، voilà، ولات لي لهنا. هذه GIF، هذه collant GIF ريتها. انا باش نحط image، donc عندي des images des animaux اخرين، مثلا نجم نستعمل l'image d'un animal، مثلا هذه باش نزيد لها تصويره هذيا. هاي التصويره هذه ماهيش موجوده في CoSpaces، جبتها من الانترنت. donc هنا je vais la placer هاي لهنا، نحب نحطها في ال clôture، bien sûr نجم نعملها attacher، هاي voilà، هيك، ونجم ناخذ قداش من تابلو هكا دايرين في ال espace اللي انا فيه. نفس العمليه نجم ناخذ فيديو، نجم يكون عندي une vidéo مسجله والا téléchargée من الانترنت MP4، نعمل لها importation ونحطها لهنا، ونجم في وسط l'animation je prévois في l'exécution اني نجم نتفرج فيها. زاده نجم نزيد un son، ال son هذا نجم نعملو importation والا نجم نسجل الصوت، d'accord؟ مثلا انا je vais tester l'enregistrement توا، ان شاء الله ال micro، voilà. Bienvenue à tous au zoo tunisien. Voilà, هذايا un message de bienvenue. باش نعمل enregistrer. شفتوا لهنا الصوت والواحد راهو ياخذ شوية، خاطر هو بكله en ligne ال programme، ياخذ شوية ressources يعني. donc شو اسمه الصوت؟ اسمه bienvenue، d'accord؟ نجم هذايا je le définis en tant que son de l'arrière-plan. اش معناتها ال son de l'arrière-plan؟ يعني الصوت نتاع الخلفية. سمعتوا حاجة انتوما توا؟ ما سمعتوش انتوما توا؟ لا مدى. لا مدى. لا. باش نعاود ال partage خاطر باش نعاود ال partage خاطر ال partage الاخر ما يسمعش الصوت، اللي عملته بكري ما يسمعش الصوت. توا هوا مش تسمعوها. Bienvenue à tous au zoo tunisien. C'est bon؟ Oui madame, c'est bon. Madame. Voilà. Donc هذايا je rappelle الصوت نتاع l'arrière-plan. Donc موجود déjà من غير ما استعملت حتى شيء اخر. نعم تفضل. ريت اني مدام كي جربتها، مدام كي جربتها هكا طلعت لي وخدمت، فهمت؟ طلع الصوت وتخدم كل شيء. Très bien, très bien. باهي نفس الحكايه بالنسبه للصوت، نجم انا نحيه من لهنا. انا حطيته retirer du son de l'arrière-plan، ما عادش باش نخليه في l'arrière-plan. نحب نحطو، نحب ال personnage هذايا هو اللي نقولها، ال son هذاك نحب ال personnage. اول حاجه مش نقولها له، مش نقول له programmer utiliser dans CoBlocks، معناها مش نعطيه autorisation انه ال personnage هذاك يبقى يعمل له programmation، d'accord؟ D'accord, باش utiliser dans CoBlock. باش نعملوا الكود هذايا بركه ك تجربه. شو اسمه الولد؟ اسمه jacket boy. كي نمشي للكود، اش عندي لهنا؟ CoBlock، TypeScript و Python، اللي هو بالطبيعه programmation textuelle. مش احنا اللي باش نستعملوها توا، باش نستعملوا CoBlocks. باهي، اش عندي لهنا؟ Lorsque play est cliqué، كيما lorsque drapeau vert est cliqué، اش عندي؟ باش نعمل événement, définir une animation, opérateur, événement, à l'activation, au survol, en cas de collision. D'accord. Donc حسب اش عندي اخر؟ عندي objet jacket هذايا، اش باش تعمل له؟ Item jacket, item de groupe, définir. باش نشوفوا action son, voilà, définir, boucler, pense, entrer, voilà, lire le son, lire le son, bienvenue, atteindre jusqu'à la fin, attendre jusqu'à la fin. Donc lorsque le هذايا lorsque play est cliqué, hein, ما عندناش علاقة بالوليد هذا. Donc وقتها play est cliqué, bienvenue à tous au zoo tunisien. واضحة ولا؟ سمعتوه الصوت؟ Donc أول ما نعمل play، سمعتوه الصوت ولا؟ سمعناه مدام. Très bien. Donc très bien. Donc شفتوها، فهمتوه ال bloc, comment ça fonctionne وقت اللي play هذه، d'accord. باهي، باش نحاول نشوف حاجة عندها علاقة ب jacket boy هذا، معناها هو مش يقرا لي صوت وقت اللي jacket boy, à l'activation de jacket boy، معناها وقت اللي نكليكي عليه. نجربو. Donc play ما عادش هي اللي تمشيني، عطاني bienvenue à tous au zoo tunisien. D'accord. Donc l'activation اللي هي ال clic هذا، اش معناها؟ يقصد بها l'activation. بكري كيف عملت play طول خدم لي الكود، وتوا كيف كليكيت على ال personnage اعطاني message. Donc انا نجم في السيناريو نتاعي je prévois قداش من personnage، وكل personnage يا اما نحط عليه ال souris en survol، خاطر هو قال لك مثلا، قال لك لهنا les actions, définir une action dit événement au survol، يعني كي نعدي souris, quand vers le haut est touché، معناتها كيما تعرفوا Scratch بالضبط، نفس ال principe هذايا. حسب انت الفكره اللي عندك تلوج ال bloc المناسب. كل personnage يا اما مشي يعطيك مشي يسمعك معناتها texte معين، يا اما باش يهزك لبلاصه معينه. Donc على حسب السيناريو اللي انت تحب تخدم عليه. لهنا bien sûr احنا ولا ال texte نتاعنا هذايا ما عادش مناسب اللي كاتبينه، donc باش يولي لهنا dire ما عادش penser، وما عادش est-ce qu'il y aura des visiteurs aujourd'hui والا لا، مش يولي bienvenue، باش تبدا فرد واحده, bienvenue à tous au zoo tunisien. Dire. Donc, action, définir une action, dit. نجم انا dire هذيك ما نخليهاش غادي، نجم dire هذيك نحيها من غادي ونخليها في ال bloc. Donc voilà، باش نحيها، hop، ما عادش يقول حتى شيء وحده، لا، يستنى ال bloc، وقت اللي نكليك عليه يتكلم هكا، يتكلم وواحد. Voilà، بالطبيعة لازمني نكليك عليه. ريتو كيفاش عطاني؟ ريتو لهنا la main كيفاش عطاني باش نكليكي، يعني bienvenue à tous au zoo tunisien. Juste هنا عندي حكاية الكاميرا اللي هي بكري بدلناها juste باش جربنا، ما هي توا ما عادش adaptée للمطلوب. كان باش نعاود نهبطها شوية ونوخرها شوية هكا، ونوخرها شوية. Voilà، باش تقعد في ال limite نتاع، شفتوها وين جات؟ ال personnage نتاعي خاطر ياسر مقدم. Voilà, donc là, voilà. Bienvenue à tous au zoo tunisien. Voilà. Bon, هكا plus ou moins عملنا une idée, une première idée اللي هي le zoo tunisien. كيما خممت على ال zoo نجم نخمم على كيما قلنا en classe، ينجم يكون musée، ينجم يكون واحد معرض تشكيلي فيه لوحات زيتية، ينجم يكون un sujet de recherche. انت في عوض ما تعمل un sujet de recherche classique نجم تعمل un sujet de recherche avancé باستعمال plateforme كيما CoSpaces. Alors كيما تشوفوا لهنا احنا قاعدين نخدموا في scène، نفس ال principe نتاع ال scène في Scratch ولا في اي plateforme اخرى. لهنا les scènes باش نشوفوهم، هما les scènes. قداش عندي لهنا من scène؟ عندي scène واحده، donc انا اللي فيها توا اسمها scène 1. Donc عندي لهنا le choix، يا اما نعمل une nouvelle scène على حسب معناها à zéro كيما الاخرين، يا اما عندي لهنا نجم نعمل dupliquer. اش معناتها dupliquer؟ مثلا انا مش نعمل ال scène الاولى، هذه ال scène الثانيه. احنا تو عندي نفس الحكايه، ال scène الاولى هي ال scène الثانيه، فيها le même contenu. يعني نحب الديكور نتاعي هذاك الكل ويقعد وحاجه واحده، مش نبدل les animaux. مثلا لهنا نحب animal اخر باش je suis dans le même environnement, je suis dans le même espace, mais مره باش نشوف l'animal هذا ونحكي عليه، مره نشوف l'animal هذا ونحكي عليه. C'est un exemple, donc c'est à choisir. بالطبيعه ال nombre de scènes, il est illimité، تنجم تزيد، تنجم تتحكم فيه ال passage من scène ل scène، تنجم تتحكم فيه بالكود من بعد. تنجم تعمل معناها تعطي اسم لكل scène باش يكون الاسم significatif. تعرفوا هذايا c'est très important في ال coding surtout، باش تعرف روحك ال scène هذيك شنو اسمها، مش scène 1 و 2 كهو اسمها. معناتها مثلا هذه présentation، مثلا نجم تكون هذه l'espace هذا فيه نحطوا فيه طاوله و réception وناس تستقبل، ما فماش حيوانات. من بعد في ال scène الثانيه ندخلوا باش نشوفوا les animaux في مرحله اخرى. Donc نجم تكون هذه présentation وهذه نجم تكون animal, zone d'animal 1 مثلا اسمها exemple, d'accord? Voilà, هذا هو. Ça va, les options اللي شفناهم اليوم نتصور مش صعب عليكم هكا ولا؟ Est-ce que vous avez des questions? Oui, madame. Ah, très bien. Donc نفس ال principe باش نرجع فيسع juste باش ناخذ exemple اخر، من بعد باش نعملوا exemple مع بعضنا. نحب نشوف l'interaction مع بعضنا. باش نصنع merge cube، كيفاش باش نستعمل merge cube فيسع فيسع. Donc انا عندي merge cube، هذا هو l'espace اللي انا باش نتحكم فيه، شفتوها؟ هذا هو نفس ال principe. Donc عندي des objets مش ناخذهم ومش environnement نجم نستعملو. Bon, l'environnement هو تابع اللي داير بيه. Bon, مش باش نلقى un arrière-plan ولا حاجات، mais باش نلقى مثلا rouge, marron كيما هكا. نتاع l'éclairage هو اللي مش يتغير، خليوهم bleu ميسالش. نجم يكون عندي effet de neige, effet de pluie, effet هنا واحد ندوة soi-disant, hein. Donc c'est pas très clair مع le bleu, voilà هكا. Donc ce sont des effets، والا هنا des feuilles هابطين، حسب كان تتصور l'effet هذايا ينفع الموضوع نتاعك، sinon تنجم تنحيه à tout moment, tu peux enlever الواحد. باهي، شنو نجم نجيب لل voilà شنو استعملنا؟ احنا استعملنا construction بكري، donc حاجتي لهنا construction. Construction هذه باش نستعملها باش نعطيها une matière. Donc لهنا مثلا donc شفت ال matière هذيا تعطي, elle est transparente. باهي، je préfère هذا نحيه، ما يعطينيش l'effet اللي نحب عليه هذا. باهي، OK، هذا. نحطو على ال surface هذيا. كالعادة باش نعمل له حكاية ال attacher باش نشوف. Voilà, il est attaché. مش نكبر في ال surface، باش نكبر في ال surface باش يملالي ال merge cube نتاعي. ها ال surface الكل نحبها تتملى بيه. Voilà، شفت لهنا هاكي عبارة غلفته، يعني l'espace هذاك غلفته شوية في ال dimension، شوية باش نهبط شوية باش يجيني قد قد ajustement عادي هذاك باش يعطيني l'effet. واضحة؟ Donc نجم هذه عملتها هكا، نجم هذه نعمله dupliquer وناخذ l'espace، l'objet ربي هذا هكا، ونعمل له rotation باش نسهل على روحي، ما نعاودش les opérations. انا نستعمل في الحاجات اللي نعرفهم، les options، باش ليه نخدم الخدمه اللي حاجتي بها. ديما نتحايل. Donc نجم لهنا نعمل attacher هو déjà. Donc voilà، نفس العمليه. Bon, juste هذه هي la position hop، هذه هي la position hop. Voilà، يقعد ال dimension نقص فيها شويه باش تعطيني بالضبط l'effet اللي نحب عليه. Voilà، شويه وساعة بال في الحكايات هذيا، مسالش يقعد hop. Voilà، باش نجيبها قد تقدم على ال merge cube نتاعي ونكمل هكاكا حتى لين نعمل les surfaces الكل. بالطبيعه نجم انا ال surface هذه حطيتها en bleu. Voilà، نجم ال surface هذه حطيتها en bleu، ال surface الاخرى نحطها مثلا matière اخرى والا ب couleur اخر، نجم تعطيني effet واحد اخر. ما ننساش لان ال merge cube عملت له environnement، donc بدل لي في l'effet. ريت les couleurs اللي نختار فيهم من بكري ما عطاونيش بالضبط، خاطرني حاطه environnement en bleu، قاعد يبدل لي في ال environnement تاعي، فهمت؟ Donc هنا باش نعمل dupliquer مره اخرى، باش نعمل rotation المره هذه للوجه هذا. Hop، شويه صعبال. Hop، ومن بعد نقدمها، نشوفها كيش طلعت لي لهنا. ال rotation ما كملتش كامله، نستويها. Voilà، ونجي لنا باش نقولوا détacher، خاطر كان attaché بالاخرى، ونعمل له attacher من جديد. باش نقول له هكا attacher، شجع ال point، هاي ال point اللي حسيت بها. Hop، وتجيني قد قد. وبالطبيعه نمشي نبدلو ال matière باش تعطيني couleur اخر et ainsi de suite. Donc نقعد نخدم في les effets هذوكم. Bien sûr كان تذكروش l'exemple اللي وريته لكم، مش بالضروره ال surface تكون لاصقه في ال merge cube، راهو هو c'est un choix، donc à vous de voir شنو اللي تحبوا. يقعد من بعد انت توا مش تاخذ مثلا ال surface هذه، مش باش نقعد نعاود في لحظه بركه. شفتوها الغلطه هذه، هذه باش نقول له verrouiller. لواش verrouiller؟ باش كي نغلط باش نجبدها ما عادش تتنحى، هاكي ما تعملت تبلوكيت غادي، يعني ما عادش. باهي توا انا باش ناخذ ال merge cube نتاعي، نفس الحكايه باش نعمل لهم verrouiller، والاصفر باش نعمل له verrouiller هكاكا باش ما عادش حتى واحد فيهم يتحرك لي. به باش نجي لل surface هذيا توا الوحده فيهم باش نحط لها، نزيد نكمل هذه بالله مسالش، باش نعمل déverrouiller ومش نعمل dupliquer. Hop، و خليني نغلفها من الفوق مسالش باش يبدا l'exemple correct. ايوا هاكا يب. بالطبيعة أنا باش نعمل détacher و attacher باش تجيني قد قد، ما نقعدش. باللي باش نسيسها مش كيما هو عطيني هو le moyen كيفاش نركح معناها بطريقة خير، donc فماش علاش نتعب في روحي. Voilà، باش ناخذ ال surface اللي نحب عليها باش نخدم عليها هي الأولى. مثلا الموف هذه باش نجيب عليها un personnage، باش نمشي لل personnage توا هذيا، مثلا باش ناخذ طفلة par exemple لنا. Donc كبيرة برشا، donc نصغر ونعلي وكيف كيف باش نعملها attacher، باش نجيبها لهنا باش نسهل على روحي. شفتوها ال personnage كيفاش يجي على ال Merge Cube. ال personnage هذايا مش خاطر اخترتها هكاكا معناها obligé نقعد هكاكا، نجم نبدل راني حتى لحظة بركة les couleurs معناها. شفت ال matière يعطيني ال shirt وال skirt وال skin وال hair وال eyes. يعني مثلا نجم نحط لها هي blue eyes، تو نحط لها brown eyes هاكم تبدلوا. نمشي لل hair هو brown نحطو yellow هاكي تبدلت. Skin هي توا قمحية نجم نحطوها white. Skirt blue باش نردها مثلا red مثلا. Shirt voilà نجم نبدلو ال couleur اللي نحب عليها، donc على حسب اختياري على حسب le besoin. Donc معناتها les personnages بيدهم نجم انت حتى وتعطيك لهنا ال palette de couleurs باش تختار، نجم حتى انت معناتها تحاول تختار un personnage وتغير فيه de telle façon يولي يقرب لك انت باش تولي يقوش عليك انت اللي ظاهر لهنا. وبالطبيعه باش نعطيها animation و réaction وكذا. مثلا باش نقول لك youpi هاكي cheer clap باش تصفق. Exécuter هاكي تصفق d'accord avec la possibilité باش تزيدها الصوت وكذا كذا كما كنا نشوفوا بالضبط. وبالطبيعه تنجم مع ال personnage هذايا احنا عملناها كبيره شويه نجم نصغروها، نجم نحط d'autres personnages، نجم نزيد معاها ال texte اللي شفتوه هذاك نتاع l'exemple نتاع الكوفيد 19، نجم تحط معاها un tableau panneau لهنا يحكي على اللي تحب انت d'accord، que ce soit plat والا un modèle en 3 dimensions. ال texte ينجم يكون en 3 dimensions زاد هو. لحظة هذه هكا حاجتي باش شفتوه ال message نتاعي كيفاش. Voilà باهي باش نحيلو في نحب نبدلو في ال largeur longueur نتاعو. بالطبيعة ال texte هذايا نجم ندخل هنا نكتب je suis مثلا أميلي. Voilà هذا هو ال texte je suis أميلي. نجم ال texte نتاعي نعمل له attachement نحطو voilà يولي موجود على ال surface لهنا. Bon largeur longueur نتاعو انا مش عاجبتني نحب نبدلها. Voilà هاي هذه ال longueur ما حاجتيش في هذيا كلها. Voilà juste نحبها تظهر en 3D اما مش لك الدرجه يعني. Voilà en 3 dimensions يعني نقولش عليها مبنيه ولا مصنوعه صنيع mais pas à ce point. بالطبيعه avec la possibilité باش نبدلها la couleur نتاعها ال texte هذايا باش يكون ظاهر شوي. نصغرو شويه ونزيدو نعليو فيه شويه خاطر ولا ما عادش ظاهر جمله. La hauteur لا هذه la longueur حاجتي بال élévation. Voilà je suis أميلي. Voilà هذا هو d'accord. Donc هذايا كيفاش نستعمل ال cuillère ال Merge Cube. Sinon. اخر حاجه مش نشوفوها هي ال image 360 degrés. يعطيني scène فارغه في الاول، هي معناها une scène مش كيما نتاع بكري. هي ريتوها كيفني scène en 360 degrés. ونجم من هنا ناخذ من ال library les objets اللي نحب نخدم عليهم كلهم في ال espace هذايا، والا je peux importer une image recherchée sur le web en 360 degrés. Voilà, هذه مثلا des images en 360 degrés، شفتوهم؟ يعني تاخذها التصويرة من الانترنت 360 درجة. هذه مثلا شفتها؟ Bon انا هنا ما حطيتهاش في environnement، l'environnement خاطر هذايا هو l'environnement، هذه تصويره وكهو. Mais كي ناخذ l'environnement مثلا التصويره هذه نكون نلوج عليها مثلا في الانترنت ومن بعد نجيبها، فهمت؟ بالطبيعه التصويره اللي عندي هذه خديتها توا ماهيش تصويره en 360 degrés. باهي باش نعملوها لهنا recherche image en 360 degrés. باش ناخذو مثلا هذه هاي تبدا مكتوب عليها فوتو 360 degrés، d'accord؟ نجم تكون هذه bon بحر ولا environnement حسب انت الفكرة، بالطبيعة ديما مربوطة بالفكرة. ناخذ شوية بحر ميسالش، هذه مش نسجلها عندي، نزيد نشوف واحدة أخرى ما نحبش فيها des personnages باش نجم. هاي هذه معلم أثري ميسالش. Next step خليها في ال dossier نتاعنا next step. نمشي لل CoSpaces modifier باش هكاكا. Voilà next step hop voilà. الصورة هذه أنا je la supprime حاشيش فيها، et نشوف التصويرة اللي أنا طلعتها من الإنترنت. Bon bien sûr ال qualité نتاع l'image en 360 degrés تتطلب matériel، هذه تتطلب appareil photo spécial وكذا، يعني باش تلقى تصويره مريقله مريقله il faut chercher الحقيقه، c'est pas évident، مش حاجه évidente. اما juste حبيت نفسر لكم le principe، هذيك هي الغايه يعني. هذا هو. نزيد نجربوا هذه مثلا اش تعطينا. نفس ال principe environnement en 360 degrés. باهي نوريكم une scène en 360 degrés وموجودة هي عندي في CoSpaces galerie. باهي نمشي نشوف 360 degrés image. Voilà هذه باش نوريها لكم. هذه اقرب حاجه peut-être نجمو نستعملوها simple présentation تاعها. Donc تشوفوا لهنا chargement، هما chargement des personnages des objets، اذا كان فما تصاور، اذا كان فما صوت، تسجيل، حاجه. يقول لك لهنا صوت قوي برشا. Donc voilà هاي التصويره، شوفوا هنا الخلفيه pratiquement حتى شيء en couleur هكا. هي لهنا تقدم في روحها، c'est un leader. Voilà نشوفوا exemple اخر. Voilà, باش نعمل exécuter. تشوفوا لهنا هذه سيناريو كامل. شوفوا l'image en 360 degrés اش معناتها؟ حومه يعني عبارة شارع كامل. هاي ايش معناها. بالطبيعة باش يبدا عندك تصويره كيما هكا يلزمك appareil photo spécial تعطيك l'effet هذايا اللي هو بالطبيعة احنا توا مش متوفرين، mais نجمو نستعمل، pardon، نجمو نستعملوا l'option هذه بالامكانيات اللي عندنا. شوفوا لهنا كيفاش نجم ننظم فكرتي. يعني هذيك scène 1 عطيك un point d'accès لل scène 2، يعني عندك un point تنجم تكليك عليه pour accéder à la scène 2. في scène 2 اش فما؟ هو فما décoration كامله. تدخل déjà عندك lien لنا تنجم تكليكي عليها تنشوفوه. هذا lien، هذا lien، وهذايا زاد lien. هذوما des vidéos باش ناكتيفيوهم. وهذيك l'accès لل scène 3 باش تتعدى ل espace واحد اخر. كتكليكي لهنا يحلك فيديو. فيديو هذه تنجم تكون انت هبطتها من اليوتيوب ولا حاجة وشرجيتها في l'animation تاعك، معناها juste بالطبيعة تخدم بالصوت. Life with WeDo 2.0, a solution that combines the Lego brick, classroom-friendly software, and real-world projects linked to. باش نشوفوا فما فيديو تحفونا برشا اللي هي اللعبة تشبه اللي نحكيو فيه ال AR. يعني شفتوا اللعبة هذه هي الليجو موجود في application والقطع موجودين لبرا وهي تركب في وسط l'application. شفتوها؟ يعني هذايا نفس ال principe اللي حكينا فيه وقت وريتكم l'exemple في ال classe. قلت لك انت en fait قاعد تمانيبيولي في حاجة في ال réel mais هي قاعدة تتغير في ال virtuel. شفتوها le jeu هذايا Osmo؟ Donc حاجة خارقة للعاده، هذه من اخر ما فما في التكنولوجيا، انه اللعبة تشوف فيها في l'écran mais تلعب بها وانت على طاولتك. Les personnages تلقاهم تنجم تتحكم فيهم وتتفاعل معاهم. هذه هي الفكرة et cetera. Bon, les idées, ça manque pas. Bon, افكار برشا. احنا تو باش ناخذ exemple، باش نشوفوا les classes اللي عندي. ال classe الاولى اللي حطيت فيها classe، يعني les élèves هما علاء، دعاء، مريم ورنيم، حمدة، حبيب، فرح، ريان، هيام، مرام et ياسين. اها باهي. مدام، شنو code ال classe؟ هذايا code ال classe. توا اللي يحب يلتحق بال classe هو الكود، يلتحق tout de suite. وكان تحب نوريكم كيفاش نخرج معاكم ونوريكم كيفاش. ورينا مدام. نعاود les étapes. باهي، OK، très bien. ورينا مدام عايشة. OK، نوريك. Donc عندنا CoSpaces Edu. انتم باش تدخلوا على CoSpaces Edu، تحطوا ال lien تاع CoSpace. تدخلوا كيما هكا. تشوفوا في l'écran ولا؟ Je dois reprendre le partage على خاطر بكري بارتاجيت fenêtre برك. Juste نستناه يطلع صح. باش نعاود ال partage، باش نحط مش fenêtre، باش نحط ال screen كله باش هكاكا تنجموا تتبعوا هنا وهنا. انت كيف تحل ال CoSpaces، اول ما تحل، لحظة بركه. عندكم ال lien تاع CoSpaces ولا؟ ادخلوا ال CoSpaces الناس كلها بالطبيعة اللي موجودين واللي عندهم ال PC توا مفتوح محلول قدامهم. Donc عندك هذايا ال lien. Voilà، انت باش تلقى روحك لهنا. Donc في الاول بالكل باش تلقى روحك في ال connexion لهنا، d'accord. هو مش يقول لك galerie باهي s'identifier. باهي، انت لنا اش باش تعمل؟ مش تقول له pas encore de compte. Donc ما دخلكش في l'accès avec internet، avec Google ولا compte Microsoft ولا غيره. هذا ما ça te concerne pas، خاطر حتى كيف تدخل راهو برشا من les fonctionnalités باش تلقاهم ما يخدموش مازال. Donc من غير ما تقلق روحك. انت باش pour accéder à une classe لازمك تتعدى بال l'option هذه pas encore de compte. Lorsqu'on n'a pas encore de compte, عندي اما je peux être un enseignant والا un élève. Dans ton cas انت توا un élève, d'accord؟ باش تعمل élève باش تجي لهنا يطلبك في ال code automatiquement, le code de la classe. هذا هو le code de la classe اللي انا، لحظة بركة، je dois vérifier est-ce que c'est le bon code. هذه لا، هذا c'est pas le bon code. هذه c'est l'adresse اللي كنت عملت لها sélection, c'est pas le code. ها هو le code، هذا الكود اللي حطيته لكم في ال chat. Donc TYBV 4 وتعمل continuer, automatiquement يعطيك la main باش تحط ال nom utilisateur وال mot de passe. Donc باش تحط انت مثلا اسمك احلام par exemple, le nom utilisateur تحط toujours احلام si ça passe، ولا الاغلبيه ça va pas passer خاطر باش تلقى ناس déjà مستعملت. حطوا 2022 ولا 22 ici. Normalement تتعدى، ما تعدتش donc موجوده. خلينا في 2022, peut-être تتعدى. Pas encore, donc 20 non plus. Has a minimum of 8 contains. ويحكي لي على ال mot de passe وانا نسخيب ويحكي لي على donc هذه خليها 22، ما فماش مشكل. هذه مشكلته مع ال mot de passe. ال mot de passe باش نحطه مثلا نحطه 1 2 3 4، هو يطلبك في caractère spécial ولا حاجه. هي شو اسمها؟ اسمها احلام، نحط A majuscule و 1 2 3 4 و عشان نحطها at نتاع الانترنت مثلا. حطوا حاجه اللي تتفكروها. Has a minimum of 8، قداش حاطين احنا؟ 6. 1 2 3 4 5 6، هكا c'est bon هكا. احلام at 4 5 6، هذا هو ال mot de passe. Donc حاولوا حطوا حاجه كيما هكا، la première lettre نتاع الاسم en majuscule و symbole كيما at و les chiffres هذوكم باش ما تنساش، وقيدوا عندك باش ما تنساوش، خاطر ما كان باش ترسيك تعاود تخسر la chaise نتاعك يعني. ونعملو créer mon compte, voilà. Donc يقول لك اذا كان تحب تنستاليها sur le téléphone. Voilà، توا انا je suis dans l'espace، موجوده في l'espace, d'accord؟ باش نشوف les classes، مش نلقى عندي ال classe، ال code نتاع ما نلقى روحي في ال classe اللي انا خديت الكود نتاعها. نمشي نكليكي على ال classe pour voir شنو فما. L'exercice اللي موجود هو l'exemple نتاع الكوفيد. انا pour l'instant حطيت كان l'exercice هذا، ما احنا va pas le faire، باش نعطيكم exemple d'exercice اخر. باهي، باش نرجع توا، هذا côté élève راهو. Est-ce que المجموعه اللي قاعدين معايا يخدموا توا نجمتوا تدخلوا لل classe؟ Alors الموجودين، est-ce que نجمتوا تدخلوا لل classe؟ Oui هيام. باهي، باش نعطيكم l'exercice demandé، مش نخليكم تخدموا، مانيش باش نزيد نشدكم اكثر، نحبكم تقعدوا تجربوا وحدكم, d'accord؟ باش نعمل un nouveau exercice, nouvel exercice. L'exercice هذايا مثلا laisser l'élève choisir type de scène والا environnement 3D ولا كذا، مثال شيء. Je vais vous laisser le choix à utiliser des modèles. مثالش لهنا باش نحكيو على sécurité informatique، ال sujet نتاعنا، واللي هو على كل حال باش يكون معناها جزء من البرنامج نتاعنا الفترة الجاية. هي فكرة باش نجموا تعملوا une recherche, donc باش تخدموا عليها sécurité informatique. هنا vous allez essayer de faire une recherche ولا présenter. Bon, on peut manipuler Internet sécurité. هذه هي النقطة الأولى. النقطة الثانية، شنو هما les dangers de l'utilisation du numérique. ونقطة أخرى، comment contre les attaques, voilà. Oui. Continuer. Alors, هنا مش نخدموا en groupe d'élèves والا نخدموا élève individuel، يعني كل واحد فيكم يخدم وحده وانا مش نخدموا مع بعضكم. انا je préfère نحطكم مع بعضكم pour ce premier exemple. ال groupe élève، باش نعمل groupe الاول، d'accord، حسب الموجودين لهنا. اعطوني الاسامي الموجوده، شكون الموجود معايا تو؟ حلوا الميكرو، قولوا لي. علاء موجود؟ عندي مريم، ويام، محمد علي، هبة. Alors قولوا لي موجودين باش تخدموا، ندخلكم في ال groupe ولا تخدموا من بعد؟ على كل حال هو مش لازم tout de suite. Donc فرح n'est pas là، هيام elle est là، وعندي هيام باش نحطها في ال groupe الاول. شكون مع هيام؟ باش نحط معاها فرح. هيام ما يصيرش حتى كان هي مش حاضره معانا. شكون اخر؟ مرام. علاء باش نحطه في ال groupe الثاني. مريم باش نحطها لهنا. ياسين، حمدة. Je vais partager انا المجموعة اللي عندي لهنا، بالطبيعة نجم نزيد راهو معناتها ريان باش نحطه لهنا. رنيمة ليلى ولا حبيب لهنا؟ قولوا لي إذا كان انتم موجودين ولا. باش نعمل sauvegarder ال modification اللي عملتها. باهي، هذه هي sécurité informatique. Donc باش تلقاو رواحكم انتم، باش تلقاو روحك هيام وفرح et compagnie، تلقاو روحكم عندكم نفس l'espace باش تنجموا تخدموا عليه. Alors l'espace اللي باش نقترحه هو الموديل هذا، باش نقترح عليكم الموديل هذا تخدموا عليه sécurité informatique. وكيف كيف المجموعة زاده الاخرى باش نقترح عليهم يخدموا على نفس الموديل. ريتوه الموديل هذايا انه في كل coin باش يكون partie من الموضوع، يعني vous allez traiter une partie du sujet. Donc voilà، هذا هو utiliser le modèle. Voilà، donc كل groupe باش يعمل لي présentation خاصة به على حسب هو شنو يشوف، هذا هو المطلوب. بالطبيعة لو كان توا تنجموا تخدموا tant mieux، خاطر اللي مش نجموا تزيدوه نجموا نشوفوه tout de suite، puisque الوقت ولا مخر برشا ما نحبش نزيد نشدكم. يعطيكم الصحة اللي وصلتوا معنا حتى لتوا. به بالنسبة لل enregistrement، مريم موجودة؟ شكون؟ شتيوي، نورس. به bon، بالنسبة للأسامي اللي اسمه مش موجود في groupe يقول لي باش نزيدو، مش نعمل أكثر من deux groupes خاطر déjà المجموعة مش كبيرة. عبودة دخلت أنت إي دخلت لل classe أنت ماكش موجودة في ال classe. أي تو دخلت. تو دخلت، OK. خاطر بكري ما كنتش موجودة. Yes. لا ماكش موجودة toujours. شو سميت روحك؟ تقوى. وين؟ ويني؟ هاي انت. OK d'accord مدام. حتى اني موجودة. لحظة بركة، juste je vais clôturer la réunion، بعد نكمل معاكم اللي مازلت ما حطيتوش في groupe نحطو في groupe باش نجم تخدموا مع بعضكم. Merci infiniment اللي ساهرين معايا الليلة. Bravo pour votre intérêt. ان شاء الله نشوفوا خدمة مزيانة مع بعضنا. يلا je vais arrêter l'enregistrement.